السلام عليكم ورحمة الله. ها هي سالات موازين، ها الأسعار ديال المحروقات زادت، المازوت و l'essence تزاد. علاش؟ حيت غادي يخرجوا الناس يمشيو يصيفوا ويمشيو يدوروا، خصهم يربحوا معاهم. حكومة ديال الرباح، ما كاين غير زيد زيد زيد، نسألوا الله السلامة والعافية، ما كاين غير الزيادة. ديما في الصيف شهر 7 كيزيدوا في المازوت و l'essence. كنقول لهم بالله عليكم شحال غتعيشوا؟ الرسول صلى الله عليه وسلم قال أعمار أمتي ما بين 60 والسبعين، وقليل من يتجاوز ذلك، يعني قليل اللي غيفوت 70. وراه المغاربة راه مساكن كما كنقولوا صابرين باش ما عطا الله. وملي غادي يموت الإنسان عند ربكم تختصمون. هاد الزيادة لاش؟ والمازوت و l'essence رخيص في العالم، رخيص 77 دولار البرميل اللي داير دابا طايح، وانتم الثمن طالع. غير نهار كيزيد واحد النغيزه انتم كتزيدوا النهار الاول، نهار كيكون عندكم كتقولوا stock تفليات والتريكيل والزيادة على المواطنين. علاش؟ لان عارفين المواطنين تما غادي يخرجوا الزوايا والاضرحه. الاخوان الله يجازيكم بخير، بركة من الشرك. الزوايا والاضرحه خاصين عليها الملايير، 4 المليار ولا 5 اللي كتخسر على 7000 وشي 90 ولا 7100 زاوية وضريح. هادشي بخلاف هادشي ما كنهضروش على المناطق الصحراوية. المناطق الصحراوية كاع ما غير حدنا سوس ماسة درعا الزوايا والاضرحه، وكيزيدوا عليكم المازوت في هذا الصيف والله المستعان. ولاش هاد الزيادات كاملة؟ علاش؟ ضروري تنغصوا على المواطن المغربي سميتو ضروري. لا نسأل الله السلامة والعافية. واحد المسألة، هاد الموازين شحال خسرتوا فيها ديال الفلوس؟ علاش ما تدعموش المازوت و l'essence؟ علاش ما تدعموش البوطه؟ ولكن الله المستعان، حسبنا الله ونعم الوكيل. هاد المسؤولين اللي ولاو دابا غير التجارة، التجارة. المواطن بغى يخرج زيد عليه هنا، زيد عليه لا، راه حشومه عيب وعار. انتم شحال وهاد الاموال اللي غتجمعوا مثلا انتم المسؤولين دابا مثلا كتزيدوا على المغاربة، واش غديوها معكم للقبر؟ وغادي تخليوها الورثة كتكرفسوا على مسكين المواطن المغربي البسيط، كتكرفسوا عليه. حشومه عيب وعار. راه المازوت و l'essence هي باش نمشي الاقتصاد، هو باش الحركة دايرة، هي باش كنهزو السلعة، هي باش كنحولوا يعني الرواج. التجارة راه بالمازوت و l'essence باش قدام. موازين مثلا عندكم باش تبنيو ملاعب، ملاعب اكثر بزاف الناس ما كيتفرجوش في الكره، ها ولكن الناس بزاف اللي كيديروا المازوت و l'essence. علاش ما تدعموش الناس في المازوت و l'essence؟ عندكم باش تبنيو التيرانات للكرة وما عندكمش باش تدعموا البوطه، وما عندكمش باش تدعموا يعني كما كنقولوا l'essence والغازوال. يعني هذا راه تناقض، نسالوا الله السلامة. التجارة في كل شيء بتتاجروا، حتى في المغربي اللي عطاكم الصوت ديالو تاجرتوا فيه، نسالوا الله السلامة والعافية. وما كتشفقوش فيه، ما عرفتش شحال غتعيشوا، والله ما تفوتوا 100. يلا السرعة محدودة، الاعمار محدودة، حتى 100 بارك عليكم. الله المستعان. السلام عليكم ورحمة الله.